السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ننظر الحمد لله من بخشالي قديم مدرسة حماية الإسلام. إذا ننظر بخشالي من بني مدرسة أو تقريبا 1964 کې د بنیاد کې شو بخشالي عظيم روحاني شخصية المعروف بناصب بابا سيف رحمه الله تعالى عليه رحمة واسعة غيباني دي روحاني بيشوا أي الحمد لله نتشتغل فرمايو مولانا قاضي رشيد أحمد سيف بدر خاص من دي مختصر تلاوة تحسكم إن شاء الله. الله تعالى دي حضور وجود کی والله تعالى دي ملك پاکستان وعالمين ممالك سمرة دي طول الدنيا دي مطار دي مرض ولدي أمراض ونموت نجات نصيب دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا. الله ما شاء الله. شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله. ما شاء الله. الله. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه
يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. أحسنت يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى أحسنت. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوي والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوي أحسنت يا شيخ. ألم يجدك يتيما فآوي ألم يجدك
ووجدك ضالا فهدي ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغني الله. فأما اليتيم فلا تقهر الله. وأما السائل فلا تنهر الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله، ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. جزاك الله.